Hi، كيفكن؟ شو الأخبار؟ معي ولاد خالته سام و جريس. جريس. هو مفكر نسيتي حاله اسمي؟ بحلقة يوتيوب. نسيتي اسمي؟ لا لا، ما نسيت. المهم انا اليوم كنت ب event، ب event كله الالعاب الصغيره، هو اسمهم Miniso، okay؟ فجبت box، استنوا، اثنين، ثلاثة بوكسات، مو بس ثلاثة، استنوا، أربعة، خمسة، ستة. ست بوكسات. ستة. هلا حنفتحهم ونوزع، تمام؟ شو أول شيء بدكم تفتحوه؟ ليه؟ ليه؟ ستيتش. لا، مو هاي اول واحدة. ده هي خليها بالنص، بحس هيك ده. لا ده ده، لا لا والله خليها بالنص. متأكد؟ لا لا لا. يعني أحلى شيء بدك تفتحه أول شيء؟ لا، احلى شيء ما احلى شيء اول شيء. احلى شيء خليك أنا برأيي، بدك رأيي؟ انا بدك برايي رأيي؟ يعملوا ورقه حجر ومقص. بدك رأيي؟ هي أول ايه شيء. هاي اول شيء. إيه. برايي هدول. لا، هدول خليهم هيك كمان. خلاص يلا. okay، حنفتح هذا ال box مع كل واحد حياخذ بالتساوي، واللي بيطلع له بالحظ مش تتخانقوا. كم واحدة فيها هاي؟ فيها سبعة. سبعة. يعني كل واحد ثلاثة، صح؟ صح؟ كل واحد ثلاثة. كل واحد واحدة؟ لا. كل ثلاثة باقي. كل واحد اثنين. okay، يعني نترك واحدة لواحد. يلا، جاهز؟ yes. لا، بس في ستة. ها؟ مين قال؟ ايه. اثنين لكل واحد. يعني هي حظ شو جواتها. اثنين. ايه. وهي اثنين. وقبل ما نفتحها بدنا نشوف ايام بنحس تطلع لنا اول شيء. يلا يلا، الله يستر على هاليوم. مين بده يبلش؟ شوفوا أنا- أنا- الخناقات أنا. رح تصير. يلا. أنا. انت بدك تبلش؟ كل واحد وحده وبعدين كل واحد وحده. يلا يلا سام. قرب. متحمس سام حماس. فوتي هاي لجوا عشان منظرها بالسناب غريب. بس قبل ما تفتحها شوف اي واحدة بتحس انه رح تطلع، ورجينا عليها. دي. ده أنا ايوه. بدي اياها تكون زرقاء. الزرقاء. زرقاء. يلا تعال. يا ما يطلع جناتي. لا، من هون. أنا؟ إيه. اه صح. انا ساعدك؟ بتخيل تطلع لك زهر. ليش؟ ليه؟ ما عملت. ساعدك؟ إيه، اسحبها. تحية. هيك. شو هاد؟ لا. لا لا. ليش شفته؟ لا، مو ضروري يكون نفسه، نفس الكرتون. ايه ايه ده. فكرت زهري. يلا. ثاني مرة لا تشوفوا احسن. افتحها قدام الكاميرا، قدام الكاميرا. يلا. مو هيك كمان. عادي هيك افتح. ما شيبس. اشوف اشوف. اوه والله حلوة. ها، محظوظ، صح؟ ما حلوة؟ ليك شو صبياني حلوة؟ كمان مو بنات. ايه ايه، ليكو. صبياني وبنات. حبات. لا، صبيانية. دوري. هاي صبيانية مو بنات. لا، هاي صبيانية. إيه. دوري، جاهزين؟ بسم الله. جاهزين. قبل ما تفتحي شو؟ شوفي اي وحدة. ايه، انا بحب تطلع لي هي اللي عم يشرب عصير هذا. هلا بيطلع لك أسوأ شيء. milk tea هيك اسمه، شو بعرف شو. okay، جاهز؟ yes. ليك اذا بتطلع تبعيتي احلى ما حطني ها. اللي فتحها بياخذ. انت طلع لك العكس، انا طلع لي العكس. ايه. كثير حلو. حلو. الازرق wow. اللي كان بدي اياه. خده. no. بس بنبدل. okay. اشوف. لا. لا، ما بدي بدل. لا، اديني لو انا زرع. مكانك. لا. زرع صبياني. لا، مين حكى؟ هلا دوري. نعم، هي هيك ما هي الستيج كله. يلا دور جريس هلا. ايه انا شو الترند بقول اللي هو للبنات. شو عم تحكي؟ انا تعال، بقول شو عم تطلع لي هي اللي عم تاكل ice cream. يا ام ice cream، تفضل. يا ريتكم تتوقعوا صح، يعني مرة بس انه انتوا يعني هيك يعني. عادي. يلا تعي هون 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 هون. ما بديش اياها. اذا مو هاي تبعتي. توقعت صح. طلعت صح. اللي عم ياكل ايس كريم. لا حلوة كمان، اشوف. ولك شوفي عيونها قلب. ايه والله. الماما شو والله. تمنيت حدا يلا ينقي دورك. صح. دورك. يطلع لك العكس، هي طلع لنا. يلا دورك. انا ما طلع تعال. لي شيء. بتوقع هالمرة الخضرة. الخضرة، يلا. هاي. ماشي. Hand in hand. نفسي اعرف شو عم يغني، نفسي بس. ما هي بالمدرسة هيك كانت. شو هي؟ غنيها منيح. هلا سام بده يغني لكم، بدي يخلي سام يغني لكم بس مو كاريوكي. هي هيك يعني، بس نفسها هيك كمان. مش هي، مش هي. إيه. يلا. شو اول شي بفتحها. شو بتستنى سنة اياها تطلع لك برأيك؟ الخضرة. الخضرة. ايه يا عبيد حبيبي. احلامك. انا متأكدة بأحلامي. يلا. طب شو استنى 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 استنى، شو شعورك شو شعوركم إذا طلعت له عن جد الخضرة؟ عادي يتهنى. وجريس تهنت يعني ما خلصت. تزبط. هلا خايف ترجع لسه مرة تصير عندها وعندي لا. يلا تعال هون، هون قدام الكاميرا. بقلدني قليد. عن جد قلود. نفسها تقريبا. لا طلع له اناناس. اوه بس حلوة، ها عم يطلع لك شبابيين. ورجيهم ورجيهم. يعني ما بيطلع لك ورجيهم الزهرة، عليها. بيطلع لك الازرق والالوان هيك. دين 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 ورجيني. دين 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 دين. يلا دوري دوري. انا بتوقع ان شاء الله، ان شاء الله هاي. انا بتوقع بس النادر. هذا النادر. شيء. نارد، نارد المارد هذا نادر. جريس طلع لها اياها؟ شو؟ اياه طلع لها جريس. انا بتوقع، هذا. انا بتوقع بس خلصوا كل شيء تروحوا بتجيبوا لي مكنسة وبتضبوا لي كل شيء حتى غير ثلاجة. طلع لك اياه؟ هذا ايه؟ في كثير. شيلوا شيلوا. كل شيء بده اياه سام عم يطلع لي. شو خصني؟ عليه بيتزا. طب استنى. هاي سام. ثاني مرة اختار هديك. ايه ايه ايه، تعال نبدل انا وياك سام، يلا. كلهم؟ إيه. لا بس الخضرة صح؟ ليه يعني؟ على كيفك، انا بدي امشي. خلص خير. يلا. يا الاثنين يا بلا. يلا اثنين. اشوف تبولك في انا. طب بدك كثير صبيان اياها. انا عن جد. okay خلصنا اول box. بيسان بيسان بدي واخيرا. مع دوري. جريس شيك بدلي. لا لا شكرا شكرا. حتى الزهرية بدي بدل. no. هاي مو نادرة، مو نادرة لا. خيار تطلع لي منها. اوه اه صح. استنى. شو كان بدك؟ انت شو بدك؟ بدي النادرة. خلص بدها النادرة الاخت، ما عاد يفرق ما عاد حيطلع مع النادرة انا متأكد، لانه اخر شيء هو شو يعني احسن النادرة؟ شيء. في نادرة هيك. نادرة يعني ليك صعب لتجي. هاي صعب. هي عيونها عيونها الوان. يلا. يلا. على فكرة فتحتها متعة والله. نفسها. لا مو ولا نفسها. هذا عم ياكل ايس كريم وهذا عم يشرب ice coffee. بس العين غير. عم بيشرب ice coffee. إيه العين غير. بس نفس اللون يعني. عملي بدلي. خلص بدلي بوحدة معي. هلا هاي ما رح بدلها. هاي. وهي انا ما رح بدلها. هاي. ايه حلوة. ايه عشان تغيري شكل بس. okay. والله انا احلى انبسطت شيء. عليهم، انا اصغر وحدة يا جماعة. لا، أكثر واحدة عاجبيني بحبها. تبعوتي عاجبيني. وانا عاجبيني انت انا هدول كثير عاجبيني كثير. خلص ممتاز اتفقنا. هلا شيء ثاني. هلا لما نخلص من كيف هدول. هلا هاي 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 يا الله ثاني مرة أنا بدي نقي. لا ثاني هاي مرة. كم وحدة فيها؟ كل واحد اثنين. ايه أنا بدي آخذ هدول، بحسهم هيك مناح بالنص. أنا أخذت اللي على اليمين. يلا. يعني اليوم بس نسافر بنسافر بشنتاي من هاي. ايوه يلا افتح سام او نبلش من عند جريس هالمرة. يلا. افتحي جريس. يعني أنا هلا آخر واحدة أحسن هيك شيء. تجي. هي صغيرة هي، هلا حلو هي- فيها انها بس صغيرة. اسأل سؤال لأنه أنا مش حابة أفهم شو هي. هي المتعة إنك تفتحي وتشوفي شو ايه. يعني مش المتعة حلوة إنك تكون إذا عندك هي. مو حلوة. مو حلوة إذا اشتريتيها هيك. كانت مفتوحة. okay. لا بس أنت اشتريت مثلا. أنت اشتريت واحدة هيك. ايه عادي. بس مثلا مو اشتريت، هن اعطوني، بس مثلا يعني انه اذا هيك ما يعني okay، بس حلوة كتير. لما تفتحيها خلص تصيدك تحطيها على الشنطة، تحطيها ماما. هيك هيك. okay يلا. يلا. شنطاية السفر بنزينها فيهم. ايه ايوه. انا بدي تطلع. يلا بدها الزهرية الأم. انا بدي الزهرية. بأحلامها إلا حسام إلا. بأحلامك. حبيبتي بدك بأحلامك. تطلع لك. لا لا تطلع لي. ليك صارت واسعة لحالها. هلا انا بدي انتوا هيك رح تطلع. تخيل ما تطلع لي هلا. طيب افتحيها هون. تاكلي. شفت الكلب بالغلط. شفتيه؟ ايه. لا تشوفيه. يلا قربي. لا مو حلو. والله حلوة رمادية، والله كتير حلوة. اعطيني فيها شغلة، فيها شغلة، شوفوا شايفين؟ هذا خجلان، هذا معصب، هذا معصب. فرحان، هذا معصب، هذا خجلان. يا cute. ماما لما اصير اوريك اياها وانت تعرفي بدون ما احكي. انا بدي تطلع لي ال pink، انا بدي تطلع لي ال pink. جاهزة جريس؟ شوفي ال pink لا، مو بعينك. انا هلا بدي كمان اخذت الزرافة من نص الخضراء. التنتين على اساس انه wow. يلا هلا بيطلع لك الهاي اللي قالت عليها. الهاي اللي انا سميت اياها. لا النادرة شو هاي؟ لا ما في نادرة، ما في نادرة. شو عرفت؟ هيك هاي هاي. بس هاي البنفسجية مو الزهرية، وقفتوا لي قلبي. يا ريت لو كانت الزرقاء لانه هون بس مبين ليش زرقاء. هيك؟ هاي ديلو ديلو. ده عن جد؟ ايه وليك هون ده. أزرق. وهون حبيت. ها ازرق، ها ليكو ازرق. ليكو له اكثر من وش. ايه. ماما انت فهمي علي لحالي اذا ورجيتك اياهم، okay؟ okay فهمي علي لحالك. بس تفتح انت افتلي لعندي. يلا. على الكاميرا. يلا. اذا ضحكت بتكون wow، اذا ما ضحكت من هون من هون. شو بدك؟ انا احساسي أنا بيقول إنه بدي- رح ما يطلع تشوف الزهر. الكرت ها. بدي الزرقاء. يلا. لا الخضراء. الخضراء. انا الاحساس بيقول واحدة رح يطلع منهم. له الزهر. لا لا طلع له الزهر عادي ببدل. انا ببدل معه. او هي بتبدل إيه، معه. لانه انت بنفسجي ما رح إيه، يعرف. ما راح ابدل انا. ما شفتها. يلا. انت عرفتي من الاول قصة؟ انا بقول يا رب يطلع له الزهرية. انا ايه بقول يا الكرت رب بيكون يطلع لي نفسه ما تشوفه. خضراء. أوه. خضراء. ماتشي ماتشي، تعالي يا ماتشي ماتشي. لك هاي ماتشي ماتشي. لانه انا اخر واحد، عرفتي ليه؟ اخر له واحد. شعرات. لان اخر واحد. بس يلا. الخضراء لها شعرات. يلا افتحي عادي لا تزعلي. هلا بيطلع له الهي. انا بيطلع لي الخضراء الزرقاء. يعني ليش زعلتي اذا ما بدك اياها للخضراء؟ ما بعرف ما بعرف. زعلت لانه ما طلعت له الزهرية. ايه بدها تبدل معه، هي ما بدها يكتفي زرقاء وخضراء وما يبدل معها بديل. فهمتي؟ يا رب هلا بعد شوي يطلع لي الزرقاء. هي ما في ما حكيت اياها بتوقع. يلا قربي. بدي زهرية. بدها الزهرية خلص قربي افتحيها. هلا ما راح يطلع لها شيء انا متأكدة. ارجيني افتلي على الكاميرا الزهرية والله. انا وكريس حظها منيح. لا انا احلى وحده، انا عندها ديل على القليل. ايه عادي. لا عليكم الديل، اصغر ديل بالعالم. لا اصغر ديل بالعالم. بس انا بهي مو مبسوطة. لا حلوين كثير. يلا خير. يلا معصب. انا صار عندي هدول ما الاثنين. هذا حلوين الوانك على فكرة. ها هذا المعصب. انت شو بتتخيلي بسام إيه. يطلع لك؟ انا اذا الزهرية والخضراء الزهرية والخضراء والموف طلعوا ما والهي بتفهم. طلعوا، يعني يا الاصفر يا عادي الازرق. في يكون ان شاء الله أكثر من الازرق. لون. لا الازرق أنا إن طلع. شاء الله ان شاء الله الأزرق. الازرق. بس في يكون بال box يعني مثلا اثنين اخضر او لا. بلا. لا ليكون 6. بعرف بس في يكون. لا لا لا. ها؟ ان شاء الله الزرقاء عشان الصفرة تضل سوا. لا انا بدي الزرقاء. هي الصفرة ما عندك كان زرقاء. لا ما عندي ماتشي ماتشي، ما عندي. ايه عن جد يعني كان عنده. تبدلي بهذول الاثنين بس مشان هاي. لا يلا افتح. احلى شيء تبعت بيسان.